السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم فيديو جديد من مطبخ يقين. هنعمل مع بعض النهارده الحواوشي بطريقه حلوه قوي. بصوا شكله حلو خالص. العيش نفسه طري، وبصوا اللحمه من جوه يعني ريحتها وطعمها حلو قوي. جربوه بالطريقه دي هيعجبكم. بصوا اللحمه، وكمان هيبقى سهل ولادنا يمسكوه في ايديه كده، في ايديهم حاجه صغيره يقعدوا ياكلوه، تغيير للشكل بتاع الحواوشي العادي، ونتيجته حلوة قوي وطعمه حلو. وهنعمله النهارده باللحمة وبالفراخ. نفتح واحد كده بالفراخ ونشوفوه من جوه عامل ازاي. بصوا بالفراخ طعمه حلو قوي مع الفلفل الحامي او فلفل بارد زي ما انت حابة حطي. بصوا من جوه. واهم حاجة في الحواوشي ان العيش بتاعه يكون طري. في ناس بتحبه يكون ناشف، دي اذواق. كيلو دقيق بالظبط معانا، والخميرة زي ما متعودين ربع كوباية مية على معلقة خميرة كبيرة ومعلقة سكر، ومدوبينهم لحد ما تفعلوا، وفنجان قهوة زيت، وكوباية لبن. لو احتاجنا لبن هنضيف تاني. هنبدأ نضيف كده ونعجن واحدة واحدة. الكيلو دقيق يعني حطي له كوباية لبن مثلا زي دي. عايز تعجنيه بمية ماشي مفيش مشكلة، بس شوفي يعني عشان قلنا الدقيق نوعه بيختلف من دقيق للتاني. ممكن معايا الكيلو ياخد اكتر من كده، ممكن معاكي ما ياخدش او ياخد اكتر من كده بالزيادة. هنعجن فيه كويس. انا هحتاج له لبن تاني، فهجيب ربع كوباية لبن تانية عشان لسه فيه دقيق كتير قوي من تحت. بس مش هضيف اكتر من ربع كوباية اللبن دي. عجينة الحواوشي ما تنفعش تكون طرية خالص زي المعجنات، ولا هي ناشفة، لازم تكون وسط عشان نعرف نشكلها، وفي نفس الوقت ما تسحش مننا واحنا بنعملها، تبقى مظبوطة. بصوا هنعجن كده. انا مش هضيف له زيت ولا اي حاجة تانية خالص. يعني الاكلة دي حلوة قوي وولادنا بيحبوها، كلنا بنحبوها. بصوا بيلزق. انا هفضل اعجن فيها، ولما اخلص عجن نشوفها مع بعض عملت ايه. بصوا اهي، انا كده خلاص لميت العجين بتاعي مظبوط قوي كده، ما حطيتلوش لا دقيق، خد كوبايه وربع لبن. انا هغطيه بقى بالاسترتش، ولما يخمر نشوفه مع بعض ونشوف المكونات الاول. كميه اللحمه المفرومه اللي انتي حباها، وكميه الفراخ برضو المفرومه، وبصلتين مبشورين كبار، وفلفل رومي اخضر حامي وبارد، والملح والفلفل. هنجيب بقى بولة عشان نشتغل نقلب اللحمة على البصل. في ناس بتحب تحط خضرة، حابة ضيفي براحتك خالص، بس انا الصراحة مش بحبه بالخضرة. هنضيف بصل كده نص الكمية على اللحمة ونص الكمية على الفراخ. ضيفي معلقة الملح، ظبطي الملح بتاعك مظبوط، المعلقة دي حلوة قوي. ونقلب كويس. هنجيب الفراخ نفس الوضع برضو، هنضيف البصل كفاية كده قوي على الفراخ، وهنضيف معلقة الملح ومعلقة الفلفل. انا مش هضيف اي بهارات تاني، حابة تضيفي دي حاجة براحتك. بصوا بعد ما تقلبوا انا هسيبهم في التلاجة بقى لحد ما العجين يخمر، وبعد كده نشوف هنعمل ايه، ونشوف العجين بعد ما خمر بقى شكله ايه. بصوا اهوت بعد نص ساعة بالظبط العجين خمر. بصوا اتضاعف حجمه خالص. انا هلمه كده وهبدأ اشكله كور صغيرة. نرش رشة دقيق على الصينية، رشة صغيرة كده، ونبدأ نكور كور صغيرة قد كده بالظبط. الكور ما تكبريهاش، احنا عايزينها صغيرة عشان احنا هنتني الرغيف. ومش عايزين الرغيف يبقى كبير. بصوا الكيلو طلع معايا كمية حلوة قوي، حدود بالظبط 20 رغيف. هنبدأ نكور اللحمة كده كور زي ما انتوا شايفينها، والفراخ نفس الطريقة. ندهن دهن الدقيق ونبدأ نفرد. كوري كده الكور اللحمة والفراخ او اللحمة عامة على قد عدد العيش معاكي، عشان يطلع معاكي مظبوط في الاخر، مش زايد عيش ولا زايد لحمة. هنبدأ نفرد. بصوا العجينة بتتفرد بسهولة خالص. بصوا طالما العجينة خدمتيها في العجن مظبوط هتطلع معاكي حلوة قوي. بصوا السمك بتاعه حلو قوي السمك ده. نجيب بقى اللحمة وهنفردها كده، نفرد كده اللحمة
زي ما اتفقنا كوري كور اللحمة كلها الاول. انا كورت كور اللحمة وكور الفراخ، هوريكم 2، واحد لحمة واحد فراخ، بعد كده اكمل انا ونشوف في الاخر الشكل النهائي بتاعه. تيجي تانية بقى التانية كده، جربي الطريقة دي حلوة قوي. انا كنت بعمل الاول الرغيف على الرغيف، لما جربت الطريقة دي عجبتني قوي. هنجيب شوكة بقى ونبدأ نضغط على الحروف، نضغط كده تديكي شكل. عايزاه طبعا حامي تضيفي بقى الفلفل الاخضر، انا مش عايزه اللي باللحمه حامي. نفرد الصينيه بتاعتنا دهنينها دهنه زيت من تحت، ونحط فيها الحواوشي بتاعنا على طول. نجيب بقى نفرد كمان واحده اللي هنحط فيها الفراخ. زي ما اتفقنا الفلفل دوت اختياري، يعني حامي او بارد دي حاجه زي ما انتي حابه. ممكن اصلا ما تضيفيهوش، مفيش اي مشكله. هنفرد كده، خلي السمك كله واحد والحجم نفس الحجم. حلوة قوي كده، بصي بتفرد معاكي بسهولة. نجيب بقى كده الفراخ، نجيب معلقة بقى نفرد بيها الفراخ، وهنجيب فلفل حامي نضيف عليها، هتدي طعم حلو قوي مع الفراخ. واتنيه هنسووه عادي في فرن الكهرباء عادي، ميكروويف، مفيش اي مشكلة، متخافيش مش هينشف منك. لما تخرجيه بس تحطيه في حاجة واسعة وغطيه، هتلاقيه طري خالص في الاخر. انا هكمل بقية الكمية مع بعض وبعد كده نشوف في الصينية قبل ما ندخله الفرن. بصوا اهو، او الصينية معايا. ادهني وش الحواوشي من فوق، وش العيش من فوق ادهنيه دهنة زيت عشان يديكي لون حلو. هندخله الفرن ولما يخرج نشوفه. بصوا خلاص انا خلصت الكمية كلها وطلع حلو قوي ولونه، واهم حاجة زي ما اتفقنا ان العيش نفسه طري واللحمة مستوية والفراخ طعمها حلو قوي. وبجد جربوه، يعني حلو جدا. واتمنى الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اشتراك ولايك للفيديو. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.